دخلت عليكم، دخلت عليكم. اخيرا ماما اعطتني مصاري كرمال اروح اشتري من دكان هدول الاكلات كثير طيبين هيتون. هلا اكيد بدي اروح على البيت واقول لها لماما كرمال تاكلهم معي، اكيد انا ما حاكلهم كل هالقد. شو هالصوت؟ يلا عادي خليني اروح انا على البيت. لا يا الله، مين انت؟ شو مين انا؟ انا الدب الشرير. طيب شو بدك مني؟ والله ما بدي شي، بس بدي اخذك شوياتك هون. هو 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 ما هتقدري تلحقيني. يلا انا شو بدي اعمل؟ الله، خليني اروح انا عند احمد. نعم نعم. احمد احمد. نعم. كنت انا ماشيه. مين انت؟ لك انا ماشيه. مين انت؟ لك تعال هون. مين انت؟ بدي اشكي لك همي. لك تعال هون. ما بدي، ما تقربي علي. لك والله انا ما تقربي علي. ما رح اعمل لك شيء، تعال هون. شو بدك؟ انا كنت ماشيه بالغابه السحريه مثل ما انت بتعرف، اشتريت اكلات كرمال اروح عند الماما ناكل انا وياها، قام اجى الدب الشرير اخذ الاكلات مني وراح. ساعدني ارجوك ارجوك. يلا ساعدني. تكرمي، يلا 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 تعال، مالي انا غيرك لانه انت البطل. احمد خلينا نروح ندور على الدب. يلا هلا بنروح بندور على الدب. يلا وين لازم نحن نروح؟ الشارع الضيق. الشارع الضيق؟ ايه. يا الله بس هذا اسمه كتير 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 مرعب. ما تخافي، معنا المتابعين معك احمد. طب ماشي خلينا نروح. يلا ما تخافي، معنا المتابعين. يا متابعين حطوا لايك واشتراك كرمال نقوى اكتر. يا الله عم تسمع اصوات انت غريبة. ايه ما تاكلي، معك احمد ومعنا المتابعين بظهرنا، سند ظهرنا لعنا. طب امشي امشي، انا كتير خايفة. خلينا انا هون. ليش؟ ليش ليش؟ خلاص شو بدك؟ خليكي هون. وين الدب؟ ما في شي هون، ما لقيته. نطلع لفوق. يلا وينه؟ وين الدب؟ الدب ما في شي هون. دب. هاي. يا الله تعال عندي، تعال هون خذ وحدة، ولا تقدر تستقوى علي هون. وهي كمان وحدة، تستاهل يا شماتي، ما راح تقدر تضربني. وهي بوكس مني. شو قرب ما قرب، انت خايف جبان يا عيب الشو مالك. قال انت زلمه قال. بدك مني؟ بدك مني؟ اقضي عليك وخلص العالم من شرك. بدك مني؟ مستحيل خليك تقضي علي. مستحيل ابدا، ما راح خليك. لا لا شو صار معي؟ ليش وقعت؟ ليش وقعت؟ لا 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 تقضي علي، لا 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 لا. شو بدك مني؟ انت انت خبرني شو بدك. لا شو بدك بنفذ لك اوامرك. ايه ايه انت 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 بخبرك بدون ما تضربني. ها حباب حباب please. وين الدب؟ خلص ما راح خبرك انه عم تضربني. لا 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 تضربني، لا تضربني، خلص خلص خلص. اخ اخ وين الدب؟ آخ. يمكن يكون موجود الدب بمثلث المائل هنيك. ايه ايه مثل ما عم خبرك. ايه لا لا تعمل هيك، مو خبرتك على المكان. لا لا لا. رح اروح على غفران على المثلث المائل. غفران غفران وينه احمد لهلا؟ غفران. شو شو شو؟ شخصية خبرتنا على بيت الدب. شو؟ ايه؟ مكان الدب؟ ايه مكان الدب. يا الله، طب وين هذا المكان؟ مثلث المائل. مثلث المائل؟ ايه هيك اسمه، هو مسميه الدب هيك. يا الله، طب خلينا نروح لعنده. يلا بسرعة بسرعة. يلا يلا يلا. يا الله، هذا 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 مثلث وهذا مائل. ايه ايه. طب يلا تعال. انا حفوت من هون، حفوت من هون. ليش بدك تفوت من هون؟ شوف اذا الدب جوا. يا الله طيب. يلا. طب شو بدنا نعمل؟ اول شيء بدك تفوت من هون. ايه انت خليكي هون. بدي افوت معك. لا ما بسمح لك. طيب يلا. ماشي يلا فوت. يلا. اذا شفت شيء قل لي. ايه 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 يلا خليكي. يلا يلا فوت. متابعيني انتوا بظهري، راح نفوت النفق المعتم نشوف اذا الدب هون او لا. حطوا لايكات واشتراكات كثير وفعلوا زر الجرس. ما عم بقدر افوت. جب وينه احمد لهلا؟ يا الله والله كثير مليت. طيب طب شو عامل؟ ما نفوت لهون، بس انا بقدر. ظهرنا متابعين. يلا. يا رب. شو؟ اجتني خطة. ليش أنا ما بفوت لجوا بساعده لأحمد؟ يا إيه والله فكرة، خليني أفوت أنا على هذا النفق هيك شوي شوي كرمال ما حدا يشوفني. مبين بس هذا، يا الله كيف أحمد فات من هون؟ مبين كتير مخيف هذا المكان. ليكوا يا جماعة، شفتوا؟ انتوا بظهرنا يا متابعين، بس يا الله كلها شجر بتخوف، أنا خايف كتير، بس ما حنخاف، بظهرنا متابعيننا، متابعين قويين كمان، أنا وقوي. هون ما في شيء، ما لقيته، ما لقيته هون. خلينا نروح نخبرها لغفران، يلا. الله مبين كتير. وهي سكرت الباب. يا الله سكر علي الباب، يا الله مين سكر علي الباب؟ افتحوه يا الله، مين طلع؟ شو؟ خلينا اقلب الكاميرا ارجيكم مين سكر الباب. يا الله أنا الملك والرئيس للمخرج المجنون، أنا عملت هذا الخبز كرمال أبطال الأشرار انت عملت هيك كرمال تقضي علي؟ ذلك وعلى شرك انتقم من كل الأشرار اللي مثلك. يا الله صوص ما بدي اسمع كلمة منك، وإذا بترجعي بتعيطي رح أضربك ضربة القاضي مني أنا شخصيا المخرج. طب افتح لي الباب، والله أنا ما عملت شيء. هفتح لك الباب كم مرة بدي أحد لك الموضوع، أنا عملت هذا السجن كرمال أنت عملت هذا المكان كرمال تخطف العالم فيه؟ إيه تحبس إيه إيه. فيه؟ إيه ما بتفهم لك كم مرة ضل لك إيه أنا عملت هذا السجن. يا الله إذا برجع بسمع كلمة منك رح أخلص عليك نهائيا. انتو اللي بده يجي يقطع. طيب ماشي ماشي. غفران غفران متابعين انتو بظهرنا. يا الله غفران محبوسة مع مين؟ مع المهرج. رايح انقذك انا غفران، يلا. ارجوك افتح لي السجن. لا مستحيل افتح لك السجن، خليك يوم محبوسة للابد. هلا بده يجي احمد ويقضي عليك. خ خ خ خوفتني انتو احمد. ما شايفني، يلا. شو ما شفتك؟ لو شفتك شفتك تطوجي تضربني، ما خليك تضربي ابدا ولا يهدك. شو مفكر حالك قوي ما راح تقدر تهزمني؟ خو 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 وهدك انا روعية. على هون هرب منك. قال لك رح اقضي عليك وقروها، ما راح تقدر تهزمني، انا اقوى منك. لا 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 تضربني، لا تضربني، لا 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 لا. يلا يلا يلا. بعرف انه كثير ثقيل، ما بعرف كيف هذا المخرج دغري سحبها. ظهرنا متابعين ومعك احمد. واحد اثنين ثلاثة يلا. انقذني غفورة حبيبتي، يلا خلينا نهرب قبل ما يجي مهرج. خلينا نهرب. يلا. وين بدنا نهرب هلا؟ ما بعرف، انا عندي حل. شو؟ انه نتخبى هلا عشان ما يشوفنا حدا، مشان ندور على الدب، مشان ما ننسى الدب كمان. طيب ماشي. الدب لهلا ما لقيناه. خلينا نروح. يلا واحد، يلا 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 احمد. الدب هنيك يمكن البيت تبع الحبس. تبع الحبس؟ تبع الحبس، نكون هيك متخبي هنيك لاني. طب خلينا نروح بسرعة بسرعة. طب خلي انت روح شوي شوي، okay؟ يلا يلا احمد. ظهرنا المتابعين، ما تخافي. ايه ايه. وين وين؟ لك ايش عم بتدق عليه الباب؟ لك افتحها افتحها. شو يا الله؟ قال يعني خوفتيني، مستحيل خليكم تاخذوا السريات. هات ما راح اعطيكم اياهم، يعني ما راح اعطيكم اياهم، لا ما في ما في، لا لا ما تاخذني اياهم please. تعال هون. شو تعال هون؟ راح تخوفني يعني؟ لا مستحيل خليك تقضي علي. خذ وحدة. اضربه احمد، انت قوي. خذ وحدة ثانية. شجعوه شجعوه يا متابعين. خوفتيني انت ومتابعينك اللي ما بيحطوا لك لا لايكات ولا اشتراكات. خذ هي وحدة، خلتك توقع على الارض. انت لا تستقوي عليها. حاضر. يعني هلا انتم شو بدكم مني؟ اخذتوا شوية واخذتوهم، خلص خلوني اهرب انا. ليش وقعت انت؟ إيه اكيد راح يوقع مني. انا قوي اكثر منكم ولا لا؟ خليه يحكي، بده يحكي، بده يحكي، بده يحكي. okay بس سؤال، من بعد كل هالضرب شو حتستفادوا؟ خلص اخذتوا شويات وخلص خلصوني مني وخلص رح اقضي عليكم اهرب انا، خلص خلصوا النهاية يعني، خلص معناتها ما وفقت، معناتها رح اقضي عليكم وانا اهرب. طيب يلا عملنا لا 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 ارجوك. حق المتابعين، ناخذ حق المتابعين، حق المتابعين. لا اي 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 يلا احمد خلصنا التعويذة السحرية. ماشي. لا لا بدون تعويذة سحرية. احمد انت كثير قوي، قلت لك بضهنا المتابعين كثير قوي. يلا وين النشريات؟ ليكن النشريات، يلا جيب لي اياهم. انتصرنا. يلا خلينا نروح نعمل ماما. يلا بسرعة اعطيني اياهم. يلا اكيد الماما شو اسمه قلت علينا. قلت لكم ما رح تقدروا تقبضوا علي. يا الله.